ازاي تعمل فلتر روش جدا زي الاجانب وتجنن بيه الناس والبنات. ازيكم يا احلى واجمد واصيع ناس في المجرة، الناس اللي بتبعتلي مسجات بتقولي ازاي اعمل صور شبه الاجانب، وناس تانية بتقولي ازاي اعمل صور شبه اللي انت بتتصورها علشان اجنن بيها البنات. بعد ما تشوف الفيديو ده لحد الاخر وهتعمل نفس الوقفات ونفس الفلتر اللي في الصورة، هتبهر صحابك وهتبهر اي بنت تدخل على الاكاونت بتاعك وتشوف الصور اللي انت عاملها، هتبهرهم. اتأكد ان هم هيكلموك وش، واعمل لي منشن على انستجرام علشان اقيم صورك، واكتب لي تحت في الكومنت فكرة فيديو لو عجبتني انا عامل عليها فيديو، وعامل سكرين كده ليك واحط عندي في الفيديو. يلا بينا، بس كمل الفيديو لحد الاخر. بس قبل ما نكمل الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب للشانل وكومنت لو انتوا عايزين ان انا اكمل في الفيديوز اللي بنزلها.
بس كده. اعمل نفس الفلتر وتصور نفس صوري ونزلها على الانستجرام، وشوف البنات والناس وصحابك هتنبهر بالصور دي ولا لا. انا واثق من كلامي. واكتب لي تحت في الكومنت فكرة فيديو لو عجبتني انا عامل عليها فيديو، وعامل سكرين كده ليك واحطه عندي في الفيديو. وما تنساش تعمل لي منشن على الانستجرام علشان اقيم صورك، وبرضو بعت لي مسج على الانستجرام ندردش مع بعض، ولو انت عندك مشكلة نحلها انا ممكن احلها لك ونظبط الدنيا. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للشانل، وما تنساش تدوس على زر الجرس. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.